أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحب أن ننبه أيها الأحبة ونحن نقرأ الاستعاذة الآن كثيرا ما يرد هذا السؤال: إذا أتت حروف مضمومة متتالية أنضم عند كل حرف مضموم ثم نرجع إلى السكون ثم نعود إلى الضم مرة ثانية؟ بمعنى هل نقول أعوذ، انظروا أعوذ، هل أفعل هذا أعوذ هكذا، أم أستمر بالضم فأقول أعوذ؟ وضح الفرق يا إخوة؟ هل أقول أعوذ فيستمر الضم لأن العين مضمومة، والواو يستمر الضم عندها لأنها تخرج بانضمام الشفتين إلى الأمام، والذال مضمومة، فهل نقول أعوذ هكذا أم أقول أعوذ تمام؟ فيتساءلون هل نرجع شيئا ما عند الذال أم يستمر الضم؟ أقول أيها الأحبة، يعني هذه المسألة تحتاج إلى شيء من التفصيل، لكن أقول مختصرا: الأصل أن الحروف إذا أتت مضمومة بشكل متتال أن يستمر الضم. إذن يا إخوة، الأصل إذا تتالت المضمومات أن يستمر الضم، هذا الأصل، إلا إذا وجد حرف طرفي كالذال مثلا، كالضاء، كالفاء، كالثاء مثلا، عندها نحتاج أن نرجع شيئا. وركزوا يا إخواني، لا أقول أرجع إلى السكون، أقول أرجع شيئا قليلا لتحقيق مخرج الحرف فقط، كما في أعوذ مثلا، أعوذ، انظروا، أقول أعوذ ولا أقول أعوذ. انظروا في المرة الثانية سمعنا فراغا صوتيا، أعوذ، هذا خلل. واضح يا إخوة؟ النقطة دقيقة جدا. إذن لا أرجع إلى وضع السكون، وإنما فقط أرجع لتحقيق مخرج الذال. واضح يا إخواني؟ لو أتينا إلى كلمة مثلا أوتوا، هل يستلزم مني إرجاعا عند التاء مثلا؟ أوتوا، لم يتغير الصوت. لو قلت أوتوا، أوتوا، لم يتغير الصوت، إذن لا حاجة للإرجاع. واضح؟ لكن يوفون بالنذر، يوفوا، أحتاج أن أرجع قليل، يعني أن أرجع قليلا إلى مخرج الفاء، فأضغط بأطراف الثنايا العليا على بطن الشفة ثم مستمرا بالضم، يعني أرجع قليلا إلى مخرج الفاء ثم أضم مباشرة. واضح يا إخواني؟ كلمة مثلا أذكروا، كوروا، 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 كولوا، كولوا، هل هناك من ضرورة للعودة إلى مخرج اللام مثلا؟ لا ضرورة. إذن يا إخواني، الأصل أن الحروف المضمومة إذا أتت متتالية الأصل أن يستمر الضم عندها، إلا إذا كان الحرف أحد هذه الحروف المضمومة طرفيا كما ذكرت، ذالا أو ثاء أو ضاء أو فاء، فأنا محتاج أن أرجع شيئا ما. ركزوا يا إخواني العبارة، لا أرجع إلى وضع السكون، وإنما أرجع شيئا قليلا لتحقيق مخرج الحرف ثم أستمر بالضم، يكون الضم مستمرا بعد ذلك. واضح؟ إذن أعوذ أعوذ، ركزتوا يا إخوة؟ ولا أقول أعوذ، هذا الفاصل الصوتي فيه خلل. أتمنى من كل من يسمعني أن يركز جيدا، وانتبهوا إخواني وأحبابي، إذا أتت الحروف مضمومة يستمر الضم، إلا إذا كان الحرف أحتاج أن أرجع شيئا قليلا إلى مخرج الحرف لتحقيق صوته فلا حرج في ذلك. واضح يا إخواني؟ لذلك الذال هنا، ركزوا الفرق بين الصوتين. لو بقيت ضاما شفتي هكذا، أعوذ، اسمعوا الصوت، ركزوا فيه جيدا، أعوذ، ذو، اسمعوا الذال، تجدونها تخرج بمشقة وفصاحتها ضعيفة. لكن لو قلت أعوذ، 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 انظروا الصوت الثاني الذي أرجع فيه شيئا ما إلى مخرج الذال يكون الصوت فيه أفصح. واضح يا إخواني؟ إذن أرجع شيئا قليلا، وركز وأكرر، لا أرجع إلى وضع السكون فأوجد فاصلا زمنيا بين الحرفين، وهذا خلل، وإنما أرجع لتحقيق مخرج الذال فقط، هكذا.
نعيدها مرة ثانية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لاحظوا وتنبهوا إلى صوت الصفير في السين، نضغط على يعني الصوت حتى يحصل هذا الانحصار للصوت لتحقيق صفة الصفير في السين، فاضغط صوتك حتى يخرج الصوت فيه هذه الصفة متحققة في حرف السين مع بيان رخاوتها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيضا هنا ملاحظة ثانية أريد أن أنبه إليها أيضا في البسملة ولن أعيد تكرارها مرة أخرى، وهي التنبه إلى تخليص الحروف. تأملوا، سمعت من بعضكم ينطق الحاء قريبة من يعني وكأنها مفخمة، فيقول الرح رح. اسمعوا الصوت رح. لماذا تفخم معه صوت الحاء؟ لأنها جاورت الراء المفخمة، فانتقل هذا التفخيم إلى الحاء، والأصل أن تخرج الحاء مرققة كما تدربنا وتعلمنا. إذن الحاء لابد أن تخرج مرققة، را حاء رح. انظروا كيف ينزل الصوت من التفخيم ثم إلى الترقيق، رح را حاء، ولا أقول رح رح فيصير الصوت يسير بذات السوية. ركزوا عليها جيدا. بسم الله رح. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا. والمرسلات عرفا. تنبهوا الآن، أتت الميم مضمومة تلتها الراء ساكنة، ثم أتت العين مضمومة وتلتها الراء ساكنة. مر، فأضم الشفتين عند الميم المضمومة وأسكن تماما عند الراء. مر، تنبهوا إلى ضم الشفتين ضما محكما إلى الأمام عند نطق الحرف المضموم. والمر عر، هكذا نعيدها. والمرسلا لا، ونفتح الفم عند نطق الألف فتحا وسطا، فلا نبالغ بالفتح لأن فتح العرب فتح وسط. والمرسلات عرفا. والمرسلات عرفا. فالعاصفات عصفا. فالعاصفات عصفا. والناشرات نشرا. والناشرات نشرا. فالفارقات فرقا. فالفارقات فرقا. فالملقيات ذكرا. فالملقيات ذكرا. الآن تنبهوا إلى ذات الملاحظة التي كانت في مطلع السورة. عذ نذ عذ عذ، نضم الشفتين ضما محكما عند العين ثم نرجعها إلى وضع السكون عند الذال. عذرا أو نذرا. عذرا أو نذرا. عذرا أو نذرا. عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست. فإذا النجوم طمست. وإذا السماء فرجت. وإذا السماء
فرجت. لاحظوا الآن السماء فو، أنا أحتاج يعني شيئا ما أن أرجع لتحقيق مخرج الفاء. نعيدها مرة ثانية. وإذا السماء فرجت. وإذا السماء فرجت. وإذا الجبال نسفت. وإذا الجبال نسفت. وإذا الرسل أقتت. وإذا الرسل أقتت. لاحظوا الآن وإذا الراء هنا مشددة، الأول منها ساكن والثاني مضموم. الراء الأولى ساكنة والثانية مضمومة، إذن لا بد أن يظهر هذا في أدائنا، فلا يصح أن نقول وإذا فأضم الشفتين عند الراء الأولى الساكنة. واضح إخواني؟ إذن وإذا هذه الراء الأولى الفم عندها ساكن في وضع السكون، وإذا هذه الراء الأولى، ثم بعد ذلك أقول وإذا وإذا الراء الفم عندها ساكن، هذه الراء الأولى. وإذا وإذا الرسل أقتت. وإذا الرسل أقتت. لأي يوم أجلت. لأي يوم أجلت. ليوم الفصل. ليوم الفصل. تنبهوا الآن، تجاور حرفان ساكنان، الأول منهما رخو وهو الصاد، والثاني منهما بيني وهو اللام، فلا بد أن نمايز بينهما في الزمن. هكذا يكون زمنه، اللام أقصر منه بقليل. ليوم الفصل. ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. تنبهوا أيها الأحبة في حين الإتيان، يعني بكيفية الإتيان بالإدغام في قوله تعالى ويل يومئذ. منع الإدغام هنا إدغام بغنة، إدغام بغنة. تأملوا العبارة إدغام بغنة، فهل يصح كما سمعت من بعضكم الآن يقول ويل أخرج يعني نفذ الإدغام من غير غنة، ويل إذن لا غنة فيه، ولو ضغطت هكذا على أنفك لم تجد صوتا، لن يتغير الصوت. ويل ما تغير الصوت. واضح يا إخواني؟ الأصل أن تظهر الغنة. طيب نحن نقول إدغام، طيب كيف يتجلى الإدغام؟ الآن التقى التنوين والذي هو نون ساكنة، والفرق بين النون الساكنة والتنوين يعني معلوم لا داعي للاستطالة في شرحه. المقصود الآن التقى عندنا لام منونة مع الياء، فماذا أفعل؟ لا بد أن يخرج الصوت الذي بينهما فيه صوت للياء بنسبة متساوية مع صوت الغنة. ركزوا يا إخوة، نصف الصوت للغنة ونصفه للياء. ويل هذا صوت للياء صاف، ويل هذا صوت فيه الغنة غالبة بشكل كبير. الأصل أن يكون الصوت بينهما بتوازن. ويل نسمع صوت الياء ونسمع الغنة. واضح يا إخواني؟ ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين. ألم نهلك الأولين.
حين نخرج الواو المشددة لا نقطع صوتها يا إخواني، لأن الواو حرف رخو، فلا يصح أن نقول الأولين أو. صحيح نحن نريد أن نظهر النبر هنا وأن نأتي به واضحا جليا، ولكن من غير قطع لصوت الواو لأنها رخوة، فلا يصح أن نقول أو. انظروا إلى انقطاع الصوت. واضح يا إخواني؟ ألم نهلك الأولين. ألم نهلك الأولين. ثم نتبعهم الآخرين. ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين. ألم نخلقكم من ماء مهين. تنبهوا أيها الأحبة، هنا هذا موضع للإدغام الكامل، هذا الموضع إدغام كامل، فلا يصح أن نقول نخلق فنقف على قاف ثم ننطق بكاف مضمومة. نخلقكم هذا ليس من الطرق المعتمدة لحفص، كما بينا هذا في الدورات التي أخذناها معكم في برنامجنا مع السفرة. واضح أيها الأحبة؟ المسألة فيها تفصيل طويل، هنا مقام التلقين الجماعي لا داعي فيه للتفصيلات النظرية، لكن من أجل التطبيق والانتباه أننا ننطقها بإدغام كامل، بمعنى كافا مشددة، فننطق كافا مشددة، القاف ذاتا وصفة تذوب في الكاف، وننطق بكاف واحدة مشددة كما تلحظونها في ضبط المصحف، حيث وضع فوق الكاف ماذا ترون؟ ترون كافا عليها ماذا؟ شدة. واضح يا إخواني؟ إذن كاف مشددة. نخلق. انظروا ونتنبه إلى الضم والإرجاع، لأن اللام مضمومة، وفي الإدغام الكاف الأولى ساكنة والثانية مضمومة، إذن ماذا كيف نقولها؟ لكو. لكو. واضح يا إخواني؟ ألم نخلقكم. لكم. نعيدها جميعا. ألم نخلقكم من ماء مهين. ألم نخلقكم من ماء مهين. فجعلناه في قرار مكين. فجعلناه في قرار مكين. إلى قدر معلوم. إلى قدر معلوم. تنبهوا أيها الأحبة إلى صوت العين هنا، فالعين بينية فلا يصح أن ينقطع صوتها حتى ننطق بالحرف الذي يليها، فلا يصح أن نقول معلوم فينقطع الصوت، ولا يصح أن نجعلها متموجة معلوم معلوم. واضح يا إخواني؟ إذا لا بد من الضغط والتضييق في المخرج لتحقيق صفة البينية، ولكن من غير غلق تام للمخرج بحيث تغدو شديدة فينقطع صوتها. إذا نقولها هكذا: معلو. انظروا إلى صوتها. معلو. إلى قدر معلوم. إلى قدر معلوم. فقدرنا فنعم القادرون. فقدرنا فنعم القادرون.
أعيد التنبيه أيها الأحبة، هنا في كلمة القادرون غالبا ما أسمعها ينتقل صوت التفخيم الذي في الراء إلى الواو، والأصل أن نقول أو رو. انظروا صوت الراء فقط مفخم، لا ينتقل هذا التفخيم إلى الواو حين ننطق بها، فلا يصح أن نقول رو فننطق بواو مفخمة. واضح يا إخواني؟ الأصل أن تخرج مرققة كما هو معلوم، ولا تتأثر بما قبلها تفخيما وترقيقا. الألف تتبع ما قبلها تفخيما وترقيقا، أما هنا الواو المادية لا تتأثر بما قبلها تفخيما وترقيقا، فنقول القادر. اسمعوا الصوت رو رو رو. انتبهنا يا إخوة؟ ولا نقول رو رو. نعيدها مرة ثانية. فقدرنا فنعم القادرون. فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا. ألم نجعل الأرض كفاتا. تنبهوا أيها الأحبة إلى التاء المتحركة هنا، كفاتا. التاء هنا متحركة، ولكن أسمع من بعض الطلبة أنه ينطقها مجردة من الهمس، وهذا خلل، لأن الدال والتاء يشتركان في المخرج. ركزوا يا إخوة على هذه المعلومة، الدال والتاء يشتركان في المخرج، فما الذي يميز بينهما؟ الصفة. ولو تأملنا صفات الدال وصفات التاء لوجدناها متماثلة إلا في صفة واحدة، فالدال مجهورة والتاء مهموسة. فإذا لم نأتي بالتاء مهموسة حال كونها متحركة، قد يقول قائل لكن يا شيخنا الدال فيها صفة القلقلة، لكن صفة القلقلة أيها الأحبة متى تكون حال كون الحرف ساكنا، أما إذا كان متحركا فلا قلقلة فيه. إذن الآن الدال المتحركة والتاء المتحركة، ما الذي يميز بينهما؟ الجهر في الدال والهمس في التاء. لكن أيضا يا أخوة الهمس هنا لا نبالغ فيه، فنقول كفاتا، هكذا مبالغة شديدة. وأيضا لا نقول كفاتا تا تا، انظروها أصبح صوتها قريبا من الدال. إذا ننطقها فنقول لا نتكلف الهمس ولا نتكلف حبسه، لا نتكلف الهمس ولا نتكلف حبسه، فنقول كفاتا تا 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 تا. لاحظوا يا إخوة، نعيدها مرة ثانية. ألم نجعل الأرض كفاتا. ألم نجعل الأرض كفاتا. أحياء وأمواتا. أحياء وأمواتا. وجعلنا فيها روا. لاحظوا الصوت را ولا نقول روا روا. لاحظوا يا إخوة، يعني لا نجعل الحروف يعني يختلط بعضها ببعض، فإذا ما تجاور مفخم مع مرقق فلا بد من تخليص هذين الحرفين، فنجعل المرقق مرققا ونبقي المفخم مفخما. نعيدها مرة ثانية. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب. انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب. لا ظليل ولا يغني من اللهب. لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر. إنها ترمي بشرر كالقصر. كأنه جمالة صفر. كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون. هذا يوم لا ينطقون. لاحظوا الآن الهمزة ساكنة، لا يصح أن أضم الشفتين عندها، لا أقول يو. انظروا كيف شاب السكون ضم. واضح يا إخوة؟ إذا نعيدها مرة ثانية. ولا يو. انتبهوا، نضم الشفتين عند الياء ثم أرجعها مباشرة إلى وضع السكون عند النطق بالهمزة. ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ولا يؤذن لهم فيعتذرون. مرة ثانية وركزوا فيها جيدا. ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. إن المتقين في ظلال وعيون. إن المتقين في ظلال وعيون. وفواكه مما يشتهون. وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
كذلك نجزي المحسنين. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون. فبأي حديث